أحبك، أحبك ولست الفقيه بأفعال المحبين. لم أكن في حياتي صديقا كيوسف، ولا محسنا كمحمد، ولا ذاكرا لك كذكر يونس في بطن الحوت. لم أختم القرآن في ركعة واحدة كما فعل عثمان، ولم تقطع أطرافي في حرب كجعفر، ولم أهاجر إليك كما هاجر الآلاف في سبيلك. لم أذكر يوما أنني أنقذت عبدا من النار ودفعت آخرا إلى الجنة، ولم أقم الليل بطوله خوفا من عذابك، ولا أصوم صيام داود طمعا في جنتك، ولم أؤذى في سبيلك كما أوذي بلال، ولم أصبر كما صبر على البلاء أيوب. لكنني أدعوك، أدعوك، أدعوك لأنك تعرف صدق توجهي إليك حتى لو سلكت الطريق الخاطئ، وقدر حبي لك حتى عندما حرمتني مما طلبته مرارا منك، وتعلق الصادق بك لأنني أثق برحمتك بي وحنانك علي. يا رب علمني ألا أيأس، أخشى أن أنكسر في نهاية المطاف وأنا الذي يدعوك أن تجبره منذ بداية الرحلة، وأخاف أن ينتهي العمر دون أن أحصل ما بذلت روحي في سبيله. أفزع أن تعاملني بعملي فتسحقني، وأن ترد إلي أفعالي فتضيق أنفاسي علي، وأن تخرجني من رحمتك فأخسر الدنيا والآخرة. يا رب آتيك بخطوات عرجة وتيه يصاحبني في الطريق، ووحشة تلفني من كل جانب، لكنني أحمل على يدي قلبا يحبك، وفي اليد الأخرى حسن الظن بك وصدق توكلي عليك، وأمني نفسي دائما بأنك في الغيب تجهز لي معجزة، لأنني عبدك الضعيف الذي يعجز أن يسير حياته دون معجزة منك، وتهيئ لي قدرا آمنا، لأنك تدرك في حياتي كم تعبت ولن تضيع تعبي عبثا. يا رب عندما يواسيني الناس أحدثهم عن ثقتي بك فلا تخذلني أمامهم، وعندما يحتلني الحزن أدفعه عن نفسي بذكر جزاء الصابرين، وعندما يتوعدني الشيطان بالفقر واليأس أمد له لساني، لأن أمري بين يد الكريم الرحيم. يا رب لم آتيك بكثير عمل، لكن لي قلب يحبك، وروح لا تتعلق إلا بك، ونفس لا تسعى إلا إليك، وصبر جميل لأنه يشعرني دائما أنك معي، فتولني وكن دائما معي.